هلا بدنا نضيف احنا term جديد، رح نضيف pole zero. هلا ال pole ال zero اللي ضفناهم اصلا هذول رح يضلوا، ما رح نغير فيهم شيء، فرح تضل هال plant، رح يضل عندي ال compensator اللي هو ال lead compensator، رح يضل 27 مضروب في S plus 5 على S plus 11. okay، هذه رح يضلها اللي هي ال lead compensator. رح نضيف lag compensator. هلا ال lag compensator رح يكون في كمان zero pole، بس الاختلاف هون انه مين اقرب لل origin؟ ال pole. وال pole، اذا ال pole رح يعمل، رح يخفف steady state error، رح يغير شوي لكن احنا بدنا نحاول انه ما نغير. هاي هي المشكلة، ما بدناش نخرب كل الشغل اللي اشتغلناه هناك، بس بدنا ننزل steady state error. فعشان هيك في فكرة ذكية جدا، شوفوا شو بنعمل. بشكل عام انا في اي root locus، لو راسم انا root locus، لو جبت zero و pole فوق بعض، شو بيأثروا على ال root locus؟ ولا شيء، مش هيك؟ بيلغوا بعض، ما بيكون لهم اي تاثير على ال root locus. اذا طولهم تقريبا متساوي ما بيأثروش على ال root locus. لكن انا عشان اخفف steady state error تبع ال system، steady state error راح ينزل بنسبة هدول الاثنين بالنسبة لبعض، راح ينضرب steady state error بال value تبع ZP على ال value تبع ZC. هلا صعب هون اثبت لكم اياها، بس لو انت قعدت وحسبت steady state error، متذكرين كيف كنتوا تحسبوا steady state error اللي هو تطرحوهم وتشوفوا ال limit تبعه as t goes to infinity وتحطوا ال final value theorem، تاخذوها مني هذا وبتقدروا تثبتوها بعدين انه steady state error بنزل بنسبة ZP على ZC بال ratio تبعتها. يعني اذا بتنزلوا عشر ال value بختار هذا عشر هذا، مش احنا قلنا مين الاقرب لل origin ك magnitude؟ ال pole. اذا ال pole بدها تكون قيمته اصغر من، فبده يكون اقرب. فانا المشكلة عندي الان هي، شوفوا المعضلة تبعت ال lag compensator. بدي احاول اصغر steady state error بحيث اني مثلا احط ال pole هون وال zero هون. اذا حطيت ال pole هون وال zero هون، باي مقدار بنزل steady state error؟ بهذا الطول مقسوم على هذا الطول. يعني اذا كان هذا مثلا ثلث، هذا واحد وهذا ثلاثة، راح يصغر steady state error، راح ينضرب في واحد على ثلاثة. بس انا المشكلة اذا حطيت pole و zero زي هيك شو راح يعملوا لي بال root locus؟ راح يخربوه. هاي المشكلة. هلا هون راح يتغير كل ال root locus. بدي الان الاقي طريقه ذكية بحيث انه نسبه هذا الطول، نسبه هذا الطول تكون مقدار التصغير ل steady state error. اذا بتلاحظوا steady state error مثلا هون قيمته تقريبا يمكن 5%، مش هيك؟ فلو بدي انزله ل 1% بدي اقسمه على 5 مثلا، okay؟ فخلينا نقول احنا بدنا الان ZP as magnitude على ZC as magnitude لل lag compensator، بدنا اياه يساوي 0.2، بحيث لما اضرب ال error 0.5 في 0.2 ينزل ل 0.1. نعم تفضل. ممكن احطهم ابعاد عن ابعاد ولا قراب على الصف؟ قراب. انت عم بتفكر التفكير الصحيح، بس ابعاد رح يصيروا كبار الاثنين. يعني قصدك ابعاد كثير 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 ابعاد، ما بعرف اذا بزبط. ممكن الفكرة اللي احنا طلعنا فيها او اللي موجودة عادة انه انا بصغرهم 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 جدا، بقربهم لل origin. يعني لو عملت واحد منهم طوله 0.001 والثاني طوله 0.01، هم بالنسبة لي لما بطلع من بعيد وين رح يبينوا؟ فوق بعض، بس كطول مش واحد منهم اطول من الثاني ب10 مرات. بتعرفوا المثال زي ايش؟ انا دائما بعطي المثال. لو انت اخوانك الصغار اثنين طلبوا منك مصاري، اعطيت واحد منهم 10 قروش واعطيت واحد منهم قرش، بعرف اذا لسه القرش موجود، لسه ناس بيستعملوه. الكبير بتحال على الصغير، ايش بقول له؟ بقول له انا معي 10 اضعاف المصاري اللي معك، مش هيك؟ مزبوط؟ انت بالنسبة لك قديش المصاري اللي معهم؟ ما لهمش قيمة كلهم، مزبوط؟ صح؟ بس هو بالنسبة له هو 10 اضعاف القيمة الثانية. فاحنا شو بنعمل؟ بنكبر هاي هلا هون، نلغي هاي ونلغي هاي ونعمل zoom. لو عملنا zoom هون، لو عملنا zoom هون بلاقي احنا حاطين واحد هون وخمس مرات، احنا بدنا 5 مرات بنحط هذا هون. قديش طول ال pole على طول ال zero؟ خمس، مزبوط؟ بس انا لما برسمهم هون شو ببينوا معي؟ تقريبا جنب بعض، فما بيأثروا تأثير بسيط جدا على ال root locus. وهذه اسهل طريقة. في كتب بتعقدها وبتصير بتقول لك طلع كمان K الها، ال K بيطلع تقريبا واحد، بيطلع 1.001، انا ما بهمني. خلص انت هون بس كل اللي بتضيفه بتحط pole نسبته لل zero هي نسبة التصغير اللي بدك اياه في steady state error، فبدك تنزله للعشرة، لعشر القيمة تبعته. يعني هذا هون هلا steady state error رح ينزل لعشر القيمة، بس لازم يكون P اصغر. فمثلا احنا المثال رح نحط هون مثال لنصغره 10 مثلا، او خلينا نصغره 1 على 10. فراح نحط Z P ك magnitude بيساوي 0.001. ايش الوحدة؟ صغيرة او كبيرة راح تضلها radians per second، مش هيك؟ و Z عفوا Z P انا هون P C و Z C راح تساوي 0.01 radians per second. إذا حطينا هدول واحد منهم عشر الثاني، لما بطلع عليهم من بعيد راح يكونوا هم قريبين، مش راح ياثروا على ال root locus. ال root locus تقريبا لما يطلع راح يلاقي انه ال zero تقريبا منطبق على ال pole، فتقريبا لغوا بعض. As far as the transient response is concerned هدول ما اثروا شيء ولا حركوا ال root locus. بس as far as the steady state error هدول لهم تاثير. فراح نشوف الان هلا راح نعمل له كمان verification.